كنت دايما فاكر ان اللي بيصبر ضعيف، بيعدي وبيسكت وبيكتم جواه، ولكن مع الوقت ومع كل موقف عدى عليا فهمت ان اللي بيصبر هو اقوى واحد فينا. هنسأل ونقول ليه؟ لانه بيتحمل وهو جوه نار، بيضحك وهو جوه حاجات محدش يعرفها، ولكن ربنا بيكون عارف بكل ده، وقال في كتابه الكريم: إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. واتمنى تركز على بغير حساب، يعني مش نسبة ولا رقم. ربنا هيكافئك اكتر من اللي انت عايزه واكتر من اللي انت متوقع. يعني انت دلوقتي لو في مرحلة صعبة وبتقول لنفسك انا ساكت عشان انا ضعيف، لا، انت ساكت عشان انت قوي، وبتاخد اجرك عند اللي شايفك وسمعك حتى لو كل الدنيا مش واخدة بالها. وافتكر دايما ان ربنا ما بيضيعش تعب حد، خاصة اللي صبر رغم ان هو قادر ينهار ولكن ما عملش كده. وبس كده، ودي كانت رسالة النهاردة ليك. وما تنساش تعمل فولو، لان كل يوم رسالة انت محتاجها في حياتك. سلام.